السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم سوف نتطرق فيه إلى الولايات الأنسب والأفضل للمهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف المهاجرين المقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على المهاجرين الجدد، سواء هم مهاجرون عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية أو الذين هم مهاجرون بشكل آخر، مثلا لم شمل عائلي أو عن طريق فيز بشكل آخر. والتساؤل عن ما هي الولايات الأنسب والأفضل للهجرة لها والتي ممكن تحقيق فيها المستقبل بنجاح. هنا سوف نجيب على التساؤل المهم. أولا للتوضيح وللمعلومة، هناك 50 ولاية بالولايات المتحدة الأمريكية، كل ولاية تختلف عن ولاية أخرى من حيث الاقتصاد المعيشي. وأكيد أنه هناك ولايات المعيشة بها متوسطة على حسب ظروف المهاجر المقبل على الهجرة إلى أمريكا في الوهلة الأولى، وهناك ولايات أخرى تحسب على الولايات الأقل من المتوسطة للعيش بها، وهناك ولايات المعيشة بها باهظة وأسعار العيش فيها غالية مقارنة بالولايات المتوسطة العيش والأقل من المتوسطة. إذن لازم أن ننظر إلى وضع المهاجر، هل هو عازب أم متزوج، أم متزوج لديه أبناء أو أطفال. وللتأكيد كذلك لازم أن ننظر إلى فرص العمل المتوفرة بالولاية التي يختارها المهاجر قبل هجرته إلى أمريكا، ننظر إلى أسعار السكن، الخدمات المتعلقة بالمستلزمات العيش اليومية، وكذلك ننظر إلى مناخ الولاية، وكذلك ننظر هل هذه الولاية التي سوف نختارها هل بها جنسيات عربية، أي هل بها جالية عربية متواجدة بشكل كبير بالولاية بنعم أو لا. ونؤكد بأن هناك مهاجرون عرب يعيشون بولايات بها نسبة من الجنسيات العربية قليلة مقارنة ببعض الولايات الأخرى التي بها جالية عربية كبيرة وكثيرة من مختلف الجنسيات العربية. وسوف أوضح لكم أسماء الولايات التي ممكن أن تهاجروا لها بكل أريحية. ونؤكد دائما الاختيار يظل لكم. نعم، نحن نبين لكم ونوضح ونؤكد لكم على الولاية التي تناسبكم جميعكم، ولكن لازم على كل مهاجر منكم مقبل على الهجرة إلى الولايات المتحدة أن يختار الولاية المناسبة له من حيث المطالب التي يريدها بالولاية. هل سوف توافق المهاجر بنعم أو لا؟ هل المعيشة بها غالية وباهظة؟ هل المعيشة بها متوسطة أو أقل من المتوسطة؟ هذه الأشياء كلها تصب في الاختيار المناسب لكم للولاية التي ممكن أن تهاجروا لها للعيش والاستقرار بأريحية في الوهلة الأولى عند هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك بالنسبة لاختيار الولاية المناسبة لنا عند هجرتنا إلى الولايات المتحدة في أول وهلة، نؤكد كذلك على حسب ظروف كل مهاجر منكم ووضعه الاجتماعي والمادي. ولا ننسى بأنه كل مهاجر منكم يبحث على كل ما هو يتعلق بتحقيق المستقبل بالولايات المتحدة. وأكيد جميعكم يسأل عن الولايات التي بها فرص العمل بشكل كبير، هذا سوف أوضحه لكم بعد قليل. وكذلك لكي تكونوا على بينة من أمركم ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم قبل وجهتكم إلى الولاية
التي سوف تختارونها في أول وهلة، ونتمنى لكم التوفيق. إذا بالنسبة للولايات التي ننصح بها المهاجرين على اختلاف جنسياتهم، ونؤكد على العرب، ننصح المهاجرين الجدد بالولايات التي بها نسبة كبيرة من الجالية العربية. بالطبع هذه الولايات هي مناسبة للعرب أو المهاجرون العرب الجدد. نذكر هذه الولايات بالترتيب. أولا هناك ولاية نيوجيرسي، وهناك ولاية نيويورك، وولاية فلوريدا، ولاية ميشيغان، وولاية ويسكنسن، ولاية ماساتشوستس، وولاية أيداهو، ولاية أوهايو، ولاية فيرجينيا، وولاية جورجيا، ولاية إلينوي، ولاية نيوهامشير، وولاية مينيسوتا، وولاية وايومانغ، ولاية تكساس، ولاية نيوهامشير، وولاية بنسلفانيا، وهناك ولاية نورث كارولاينا، ولاية تينيسي، ولاية أنديانا، ولاية نيبراسكا، ولاية ديلاور، ماريلاند، ولاية كونتيكت، ولاية كنتاكي، ولاية كاليفورنيا، وهناك ولاية واشنطن، وولاية أريزونا. إذا هذه الولايات التي ذكرناها لكم بها جالية عربية كبيرة، ونؤكد بأن الاختلاف موجود ما بين هذه الولايات فيما يتعلق بعدد المهاجرين العرب القدماء، وكذلك الذين هم هجرتهم حديثا. إذا الاختلاف موجود من ولاية إلى ولاية أخرى فيما يتعلق بالعدد الذي هو متواجد من المهاجرين العرب بكل ولاية باسمها. بالطبع الاختلاف هو موجود في عدد المهاجرين بكل ولاية، وإن شاء الله سوف أوضح لكم هذا. بالطبع هناك ولايات بها جالية عربية بنسبة كبيرة، وسوف أذكر لكم أسماء يعني الولايات التي تتواجد بها جالية عربية كبيرة. من ضمنها ولاية ميشيغان، وولاية نيويورك، ولاية نيوجيرسي، ولاية إلينوي، ولاية تكساس، ولاية كاليفورنيا، وولاية فلوريدا، ولاية واشنطن، ولاية بنسلفانيا، ولاية ماساتشوستس، ولاية فيرجينيا، ولاية نورث كارولاينا، والولايات الأخرى أقل ثم الأقل. إذا بالنسبة للولايات المذكورة لكم هي ولايات مهمة ومحترمة، واقتصادها بالطبع يختلف من ولاية لأخرى. هناك البعض من الولايات بها المعيشة غالية الثمن، والبعض منها متوسط العيش، وهناك بعض الولايات الأقل من المتوسط للعيش بها. وللتأكيد الولايات التي بها يعني المعيشة باهظة الثمن، سبق أنني قمت بتوضيح برنامج مهم عبر القناة، ووضحت الولايات المتوسطة للعيش والأقل من المتوسطة للعيش، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج لكي تستفيدوا أكثر وأكثر عن المعلومة المهمة التي قدمتها عن الولايات يعني التي بها المعيشة باهظة والمتوسطة العيش، وكذلك التي هي أقل من المتوسطة. ونؤكد بالنسبة بأن الولايات التي هي باهظة المعيشة قد تناسب البعض منكم كمهاجرين جدد إلى الولايات المتحدة، وقد لا تناسب البعض منكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وسوف أسرد لكم بعض الولايات الغالية المعيشة. هناك ولاية نيويورك، ولاية كاليفورنيا، ولاية ماريلاند، ولاية رود آيلاند، وولاية نيوجيرسي، ولاية كونتيكت، ولاية ماساتشوستس، ولاية ألاسكا، ولاية أوريغون، ولاية واشنطن، وولاية فلوريدا، واللائحة طويلة. أي أن هناك ولايات أخرى كذلك المعيشة بها باهظة الثمن. المهم ذكرنا لكم المعروفة بالولايات المتحدة وبها جالية عربية. ننتقل بكم إلى الولايات التي هي أرخص للعيش بها. نذكر من ضمنها ولاية جورجيا، وولاية ميشيغان، ولاية ماساتشوستس، ولاية ألاباما، ولاية ميزوري، ولاية نيو مكسيكو،
وولاية تينيسي، ولاية أركنساس، وولاية أوكلاهوما، وولاية كانساس. هناك ولاية بنسلفانيا، وهناك كذلك ولاية تكساس، هي محسوبة من ضمن الولايات التي سوف نصنفها بمتوسطة العيش، وهناك ولايات أخرى. المهم هو أننا ذكرنا لكم الولايات التي هي معروفة بالولايات المتحدة، سواء المتوسطة يعني للعيش، وذكرنا لكم الولايات التي هي باهظة المعيشة، وكذلك ذكرنا لكم الولايات التي بها المعيشة أرخص. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن كل الولايات المذكورة لكم في البرنامج هي تختلف اقتصاديا من حيث المعيشة، وكذلك من حيث فرص العمل، أسعار استئجار السكن، وكذلك شراء السكن، اختلاف في المناخ، واختلاف في خدمات المتنوعة، من ضمنها الصحة والتمدرس وخدمات أخرى تدخل في صلب المعيشة على العموم بالولاية. إذا أكدنا كذلك بأنه هناك جالية عربية مهمة بهذه الولايات المذكورة، والاختيار الأنسب يظل لكم. وعلى العموم الولايات الأمريكية جميعها تظل لها قيمة اقتصادية مهمة في ترويج الاقتصاد الأمريكي. وأكيد أن المهاجر العربي، سواء الذين هاجروا يعني منذ فترة طويلة، والذين هم هاجروا حديثا، وكذلك الذين إن شاء الله مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، نحسبهم من المهاجرين الجدد. كل هؤلاء بالطبع لهم دور في تحريك يعني الاقتصاد الأمريكي. ولا ننسى الجنسيات الأجنبية الأخرى المقيمة بالولايات المتحدة الأمريكية، الكل له دور مهم في تدبير وترويج الاقتصاد الأمريكي عامة. وكما وضحنا سابقا بأن الولايات المتحدة تستقبل على مدار يعني السنوات دوما في كل سنة كما هائلا من المهاجرين على مختلف جنسياتهم، سواء عرب ومن جنسيات أخرى. نؤكد على الذين يدخلون لأمريكا سواء عن طريق الهجرة بالقرعة العشوائية الأمريكية، وكذلك هناك مهاجرون يدخلون عن طريق لم الشمل العائلي من طرف عائلاتهم المقيمة بأمريكا، وهناك من يدخلون عن طريق تأشيرات أخرى مختلفة تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة القانونية بالولايات المتحدة. إذن الكل يساهم في سريان الاقتصاد الأمريكي، وكذلك الدور دائما ونقولها وللتأكيد يعود للمهاجرون على اختلاف جنسيتهم. ونؤكد بأن الجالية العربية هي متواجدة بشكل كبير بالولايات المتحدة، وبالطبع نؤكد بأننا وضحنا لكم الولايات بأسمائها التي تتواجد بها جالية عربية. بالطبع لكم واسع النظر في اختيار الولاية الأنسب لكم من حيث الاستقرار وضمان المستقبل بالولايات المتحدة الأمريكية، وننصح بالبحث العميق والدقيق قبل الهجرة للولاية التي سوف تختاروها كوجهة أولى للهجرة. فنحن وضحنا لكم أسماء الولايات الأنسب والأفضل لكم، وبالطبع أنتم لكم كامل الصلاحية في الاختيار المناسب للولاية التي ممكن أنكم تستقروا فيها مستقبلا كإقامة محترمة. وبالطبع ضعوا في الحسبان بأنه ممكن أن تقيموا بهذه الولايات، وممكن أنكم تسلكوا مسار يعني موفق لكي تصلوا إلى المبتغى والمراد. واعلموا بأن فرص العمل هي متوفرة بهذه الولايات، ولكن دائما ننظر إلى وضعنا الاجتماعي. هل أنا عازب؟ هل أنا متزوج؟ هل أنا متزوج ولدي أبناء أو أطفال؟ وكذلك ننظر إلى هذه الولاية، هل المعيشة بها يعني غالية أم أنها متوسطة أم أنها أقل من المتوسطة؟ هذه الأشياء ننظر لها بالحسبان وبعين الاعتبار. ولا ننسى بأن هناك بعض المهاجرين ممكن أنهم يناسبهم مناخ ولاية ولا يناسب البعض الآخر. هناك ولايات سوف نجد بأن المناخ بها يعني بارد، ولايات أخرى
يعني الجو بها يعني ساخن وحار. إذا هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار. وقبل الهجرة إلى الولايات المتحدة دائما نبحث، وكذلك بالنسبة للولايات المذكورة لكم في البرنامج نبحث عن نقاط قوتها ونقاط ضعفها من حيث الاقتصاد إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم أن تشتغلوا عليها قبل هجرتكم إلى الولايات المتحدة. ونؤكد على المهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع هذا البرنامج هو موجه للمهاجرين الذين هم مقبلون إن شاء الله على الهجرة إلى أمريكا، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.